مطر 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 مطر. قلبي يرف إذا سماء أمطرت، فإذا الزروع تبللت، وإذا الورود تفتحت، وتجملت طرقاتنا وتلألأت. مطر مطر. قلبي يرف إذا الشفاه تبسمت، ورسائل الأحباب صدقا أمطرت، حبا وشوقا حملت. نسي العتاب بلحظات، كل الأمور تبدلت، وقلوبنا رغم الخصام تصافحت. يا للمطر لأمطار السماء إذا أتت، فضحت عواطفنا التي كم أنكرت، ولوهلة وبدون وعي صرحت. لأمطار السماء شفيفة، فيها النفوس وديعة، نسيت تجلت أشراقت مع وقع أنغام المطر. أترى يشاكسون المطر أعرى مشاعرنا الصاموتة، أنطق الأشياء يعبث في الحنايا، يخرج المخبوء يكشف ما توارى واستتر. قلب ضعيف وقف تحت المطر، أتراه يستجدي الحنين إذا صمت، ما أجمل البوح الشجي إذا سحائبنا همت، ما أصدق الوصل الذي يجتاحنا، مذ أن نحس نسيم أمطار إلينا أقبلت. أترى يقربنا المطر، أترى يواسينا المطر، أترى يهدهدنا كأم قد حنت، أو أنه قد هيج الأشواق والآلام، بعثر ذكريات ظل يعصف بالضلوع وما حوت. أوه ما أقسى وما أحلى المطر، مطر مطر. يا لحظة قد لوينات عجبا بأطياف البشر، إنا نراها حولنا سكرى بأنواع الصور. هذا ثكول قد فقد، هذا مريض قد سجد، هذا حزين قد بكى، هذا محب قد نطق. وبصفحة الماء المثيرة كلنا طفل لعب، كل القلوب تشابهت وتوحدت، كل القلوب تحركت، رفت بأجواء المطر. هذا النسيم بلطفه وهدوئه بقلوبنا ماذا فعل؟ أنا نام والدنيا مطر، أنا لوذ صمتا والسحاب بماء ربي منهمر، أنا شم رائحة النقاء وننتشي والقلب يرهقه الضجر، أنا خاصم الأحباب ناقصو. هل نعاتب هل نحاسب أم سيرضينا المطر؟